اهم صفقات النادي الاهلي حاليا اللي الاهلي بيحاول يخلص فيها، صلى على النبي وتعالى وانا اقول لك. اول صفقه معانا ان الاهلي دلوقتي بيحاول يتواصل مع النجم الساحلي عشان يخلص في المهاجم الشاب محمد الضاوي. محمد الضاوي مهاجم شاب قادم بقوه، عمره 19 سنه، وحرفيا هيفرق في خط هجوم الاهلي، بالذات بعد اللي بنشوفه من شريف وبعض مهاجمين النادي الاهلي. طب ايه طلبات النجم الساحلي؟ النجم الساحلي طالب 2 مليون دولار للاستغناء عن محمد الضاوي. الاهلي بيحاول يخلصها في مليون دولار. طب النجم ايه الدنيا معاه؟ النجم بيقول لك ممكن اخلصها في مليون دولار ولكن بشرط. ايه هو الشرط؟ ان الاهلي يستغنى عن الاقساط اللي النجم بيدفعها في قضيه سليمان كوليبالي. كلنا عارفين ان كان في مشكله ما بين الاهلي والنجم في اللاعب سليمان كوليبالي اللي بيلعب للنجم الساحلي. هما دلوقتي بيقول لك عادي مفيش مشكله، يتنازل عن الاقساط ونديك محمد الضاوي بمليون دولار. هل الصفقة هتتم رسميا في الرتوش الأخيرة؟ ده اللي احنا لسه هنشوفه مع الأيام. طيب مين هم أبرز الناس اللي في الأهلي بيحاول إن هو يجدد لهم، ومين اللي هيستغنى عنهم؟ أول ناس الأهلي هيستغنى عنها هو محمد محمود، ودي حاجة أنا فرحان بيها لأن فعلا هو ما اشتغلش على نفسه. وفي زياد طارق، وده برضه صغير سنه فهيطلع إعارة شوية يشد نفسه وهيرجع تاني للأهلي. مين بقى هيتجدد له؟ في كلام ان هم خلاص بيجددوا لحسين الشحات ومحمود متولي وايمن اشرف، ولكن لسه مش اكيد. طبعا هم في انتظار ان هم ياخدوا بس ايه التاشير الابيض من مارسيل كولر. وبالمناسبه كولر طالب 4 صفقات منهم 2 جناحين، وطبعا مفيش حد بيعمل اي حاجه دلوقتي في الاهلي غير لما بيرجع لمارسيل كولر عشان تكون كل حاجه باختياراته، ولما يجي غلط ويبقى في حساب يبقى هو المسؤول الاول. لو مهتم بجميع اخبار النادي الاهلي انزل اعمل لي كومنت حلو منك واعمل متابعه لنشر المزيد من الفيديوهات باذن الله. كان معاكم محمد عصام وشكرا.